7 نصائح ضد اكتئاب الخريف. تأثير تغير الهرمونات مع انخفاض أشعة الشمس وبداية فترة تعليم الخريف وزيادة المسؤوليات تبعًا لذلك، وترك فترة الإجازة، يمكن أن يسبب اكتئاب الخريف، المعروف أيضًا باسم الاكتئاب الموسمي. يلاحظ اكتئاب الخريف، الذي يلاحظ في 5 إلى 6 من كل 100 شخص في بلدنا، بشكل عام لدى النساء لأنهن أكثر حساسية لهرمون السيروتونين المعروف باسم هرمون السعادة. عالم النفس السريري إيشان تركر، في عملية الوباء الخريفلفت الانتباه إلى حقيقة أن الاكتئاب يلاحظ بشكل متكرر، إن ارتفاع معدلات وفيات المرضى في جائحة كوفيد-19 والقيود التي تفرضها العزلة الاجتماعية يمكن أن تجعل الشخص يشعر بالوحدة والعجز، فضلا عن زيادة مستوى القلق. هذه المشاعر الشديدة كآبة إنه يشكل خطرا كبيرا علينا. يقول: ومع ذلك، من خلال التدابير التي ستتخذها، يمكنك منع تطور اكتئاب الخريف أو تقليل حدة المشكلات التي قد تحدث في هذه العملية إذا كنت مصابا بالاكتئاب. تحدث أخصائي علم النفس السريري إيشان تركر عن 7 قواعد يجب الانتباه إليها ضد اكتئاب الخريف. قدموا اقتراحات وتحذيرات مهمة. عادة ما يستغرق 2 إلى 3 أسابيع. يتجلى ذلك في مشاكل النوم والشهية، والتوعك، والاكتئاب، وزيادة العدوانية، واليأس، والمزاج. القلق. اكتئاب الخريف عادة ما يستغرق 2 إلى 3 أسابيع. قال اختصاصي علم النفس العيادي إيشان تركر: إذا استمرت الشكاوى، فهذه المشكلة هي أكثر من اكتئاب الخريف. ينبغي النظر في الاكتئاب أو الاكتئاب الشديد. النقطة الأكثر أهمية هنا هي المدة التي استمرت فيها الأعراض، وكيف تتطور شدتها، ووجود أفكار انتحارية. بغض النظر عما نمر به، إذا كان يخلق موقفا سيؤثر سلبا على وظائفنا، على سبيل المثال، إذا لم نتمكن من الذهاب إلى العمل كالمعتاد، إذا انخفض اتصالنا ببيئتنا الاجتماعية، إذا لم نستمتع بأنشطتنا مثل من قبل، سيمكننا الحصول على مساعدة احترافية من اجتياز العملية بسهولة أكبر. يقول: يشرح عالم النفس الإكلينيكي إيشان تركر التدابير التي يمكنك اتخاذها ضد اكتئاب الخريف على النحو التالي. خذ نزهة منتظمة لمدة 30 إلى 45 دقيقة في الهواء الطلق. أثناء المشي، ستتغير مستويات المواد الكيميائية مثل السيروتونين والدوبامين، مما سيكون له تأثير إيجابي على مزاجك. عندما تصبح منعزلا اجتماعيا ووحيدا، يمكن أن يكون المزاج المكتئب أكثر ديمومة. لذلك، خلق فرصا للحياة الاجتماعية قدر الإمكان. إنشاء نظام غذائي منتظم وصحي، حيث يمكن أن يؤدي الاكتئاب إلى سلوكيات غذائية سلبية. يمكن لمفكرة الأكل أن تسهل عليك تتبع ما تأكله على مدار اليوم. يمكن للاكتئاب أن يعطل أنماط النوم. لمنع ذلك، تحتاج إلى تحسين جودة نومك. مارس التمارين التأملية قبل النوم، وحاول إرخاء جسدك، وحافظ على نمط نومك. النوم لمدة 7 إلى 8 ساعات في المتوسط سيجعلك تشعر بتحسن عقلي وجسدي. اطلب المساعدة من بيئتك. سيكون من الجيد بالتأكيد التحدث عن حالتك العقلية ومشاركة شكواك. يمكن أن تؤثر الأنشطة العقلية مثل القراءة والكتابة وحل الألغاز بشكل إيجابي على حالتك المزاجية. يمكن أن تجعلك الإجراءات الروتينية التي تنشئها خاصة عند الاستيقاظ في الصباح تشعر بمزيد من النشاط لبقية اليوم. في بداية اليوم، إلى جانب الأنشطة البدنية مثل التمدد واليوغا، من المفيد القيام بتمارين الاسترخاء الذهني مثل التأمل وتمارين التنفس. إذا كانت لديك هذه الأعراض، فلا تضيع وقتك. مشاكل النوم، زيادة أو نقصان. مشاكل الشهية، زيادة ونقصان. كثرة الشعور بالذنب. خيبة أمل، اكتئاب. زيادة في المزاج العدواني. عدم القدرة على الاستمتاع بالحياة. التعب والإرهاق.
فقدان الرغبة الجنسية. أفكار انتحارية. إذا أعجبك الفيديو لا تنسى الاشتراك ومشاركته مع أصدقائك وتعليق تشجيعا لنا لكي نستمر بنشر المزيد.